السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا وسهلا في قناة سكوير براكتس. النهاردة هنبتدي مع بعض في كورس ال HTML. تمام. في الفيديو ده هنناقش كام نقطة. اول واحدة، مين اللي المفروض يتفرج معانا على كورس ال HTML؟ ايه هي المطلوب منك علشان تبتدي معانا كورس ال HTML؟ ايه هي introduction بسيطة عن ال HTML؟ ايه هي الويب بيجز والسيرفرز؟ ايه هي ال URL؟ ايه الحاجات اللي احنا هنستخدمها علشان، او البرامج اللي احنا هنستخدمها عشان نكتب بالفعل كود HTML. تمام. نبتدي باول واحدة، هي مين اللي المفروض يبتدي معانا كورس، او مين اللي يتفرج معانا على كورس ال HTML؟ اللي هيتفرج معانا على كورس ال HTML هو اي حد عايز يبقى فرونت اند ديفلوبر، باك اند ديفلوبر، او اي حد عنده الشغف يعرف الويب سايتس اللي احنا بنتفرج عليها وقاعدين 24 ساعة عليها دي بتتعمل ازاي، او بتتكون من ايه. الحاجات اللي في الخلفية بقى، يعني الحاجات احنا على طول بنتفرج عليها، ان احنا بنضغط بتشتغل معانا، نكتب جوجل يفتح لنا جوجل، ندخل على اليوتيوب يفتح جوجل اليوتيوب، ندخل على الفيسبوك يفتح الفيسبوك. طب الحاجات دي شغالة ازاي؟ فاول حاجة هي ال HTML، هي اول طريق ليك ان انت تبقى فرونت اند ديفلوبر او باك اند ديفلوبر، او تعرف الويب سايتس دي بتتعمل ازاي. طيب انت علشان تبدأ معانا كورس ال HTML، هل مطالب منك ان انت تبقى عارف اي حاجة عن اي لغة؟ لا، احب اقولك انه مش مطلوب منك اي حاجة خالص ان انت تكون عارفها. هو المطلوب منك ان انت بس تبقى واحد من التلاتة اللي انا قلتهم في الاول. تمام. او تكون كمان طبعا ان انت تكون اتعاملت مع ويب سايت قبل كده، ومفيش اكيد حد فينا ما اتعاملش مع ويب سايت قبل كده، فكلنا اتعاملنا. فتمام. تالت نقطة وهي ال HTML introduction. ايه هي ال HTML introduction؟ ال HTML هي عبارة عن، او اختصار، Hyper Text Markup Language. ايه الاسم الغريب ده؟ هنبسطه مع بعضين، هنقسمه نصين. هي Hyper Text. ايه Hyper Text؟ من كلمة نفسها، هي في الاخر اسمه تكست، بس ايه هايبر اللي في اول دي؟ يبقى معناها ان هو تكست بيتكتب بطريقة التكست، بس ليه خصائص معينة علشان البراوزر يعرف هو المفروض يعمل ايه. تمام. هايبر معناها ان هو بيريفير لدوكيمنت تاني، او بيريفير للينك تاني، يعني هو بيودينا لحتة تانية. تمام. يعني انا لما هضغط عليه هو هيعمل اكشن معين. تمام. يعني مثلا تعالوا كده نروح مع بعض لهنا ال MDN. تمام. موقع هنتكلم عليه دلوقتي. لو احنا دخلنا هنا مثلا على HTML، فبص احنا لما هنضغط او عملت هافر بس كده، يعني وقفت بس عليه من فوق، فعمل لي ايه؟ عمل لي اندرلاين، في اندرلاين. فده معناها ان انا، يعني بصوا الماوس هنا شكله عامل ازاي. بصوا لما هضغط هنا، لو هعمل بس هافر، الماوس نفسه، الكرسر نفسه اتغير، شكله اتغير. ده معناها ان هو في اكشن معين. يعني انا لو ضغطت عليه عمل ايه؟ راح موديني على صفحة تانية. تمام. فده بيريفير للينك تاني، بيريفير لدوكيمنت تاني. تمام. فدوت تعريف الهايبر تكست. طب ايه هي المارك اب لانجوج؟ المارك اب لانجوج هي عبارة عن، بتعرف البراوزر الاستراكشر بتاعت الصفحة عبارة عن ايه. يعني ايه الاستراكشر بتاع الصفحة؟ يعني هقول لكم دلوقتي. لو احنا عملنا هنا انسبكت عشان بس نعرف الكود. تمام. بتعرفه هنا، هو في الاخر احنا قلنا ان هو تكست، اهو فعلا احنا تكست اهو كاتبينه. تمام. بس بتعرفه تكست عبارة عن ده هيدنج، فده عنوان بالفعل. فعلا انا لما شفته لقيته عنوان، فاليوزر لما هيشوفه هيعرف فعلا ان هو عنوان، والبراوزر كمان عارف ان ده عنوان. تمام. فهيظهره بالشكل ده. ننزل تحت اهو، ده باراجراف. ده فعلا باراجراف. اليوزر عارف ان هو باراجراف، والبراوزر نفسه عارف ان هو باراجراف. فالبراوزر لازم، يعني البراوزر قبل اليوزر لازم يبقى عارف هو ايه اللي انا بعرضه ده. فهو دي مهمة ال HTML، ان هي تعرف البراوزر انت عندك هنا، لا ده هنا هيدنج، ده يعني تايتل، عنوان. هنا في باراجراف هيتكتب بشكل معين، بيبقى بخط اصغر شوية من الهيدنج. لو في ده هنا في لينك، ده انا بص لو ضغطت هنا هيوديني على لينك تاني. لو في مثلا صورة، لو شوف دي مثلا عاملينها بايه،
لو دي هنا معمولة باس في جي، فهي لو صورة بيعرفوا دي هنا في صورة، لو في فيديو هيبقى عارف البراوزر ان هنا في فيديو. هو ال HTML مجرد بيعرف البراوزر الصفحة دي فيها ايه، هو عبارة عن استراكشر، بيعرف الاستراكشر بس بتاع الصفحة. تمام، يبقى كده احنا عرفنا مين اللي اتفرج معانا على الكورس، ايه هي المتطلبات اللي هتفرج معانا على الكورس يبقى عارفها. ال HTML introduction هي اختصار لايه ووظيفتها ايه. تمام. طيب ايه هي الويب بيجز والسيرفر؟ ويب بيجز والسيرفر ده ايه ده؟ ايوه الويب بيج هو الصفحه اللي احنا داخلين عليها دي اسمها ويب بيج. الويب سايت نفسه بيتكون من مجموعه من الويب بيجز. يعني انا دلوقتي اهو في ويب سايت MDN. تمام، انا واقفه هنا في ويب بيج، بس انا لو ضغطت هنا ودينا على ويب بيج ثانيه، بس اوريدي انا ستيل جوه الويب سايت، انا ما خرجتش منه. تمام، فدي عبارة عن ويب بيج فيها كونتنت احنا ايا كان الموقع عبارة عن ايه. تمام، فالويب نفسه بيتكون من ويب بيجز، الويب سايت الواحد بيتكون من مجموعة من الويب بيجز. تمام، طب ايه هو السيرفر؟ ما الويب سايت دوت لازم يبقى محطوط في حاجة زي مخزن كده علشان نبقى حاطينه فيه، لما نخلص شغل بنحطه فيه علشان لما اليوزر يطلبه يعرف يجيبه فنتفرج عليه. فالسيرفر هو عبارة زي المخزن كده بنحط فيه الويب سايتس بتاعتنا. فاحنا لما بندخل على البراوزر نقول له يا براوزر انا عايز جوجل، فالبراوزر بيروح باعت ريكوست للسيرفر، السيرفر بيعمل ريسبونس عليه بصفحات الويب سايت اللي هو اليوزر كان كاتبها وعايزها. فبالطريقة دي احنا بنشوف الويب سايتس. تمام، فدي عبارة عن ايه هو الويب بيجز وايه هي السيرفرز. والويب بيجز طبعا لازم تكون مكتوبة بال HTML. تمام، طب ايه هي عبارة عن ال URL؟ ايه هي ال URL دي؟ تمام، ال URL احنا قلنا ايه؟ ان احنا ممكن نضغط على حاجة بيودينا لحتة تانية او لصفحة تانية. الصفحة تانية دي ممكن تكون جوه الموقع نفسه او يودينا من موقع لموقع تاني. فاليو ار إلز هي اللي بتربط الموقع نفسه، صفحات الموقع نفسه ببعضها، او بتربط الويب سايتس كلها ببعضها. تمام، فهي كلها بتبقى شبكة مع بعض. ندخل الموقع ده، احنا ممكن ندخل الموقع التاني، ندخل الموقع التالت كده. تمام، فدي مهمة اليو ار إلز، ان هي بتربط لنا المواقع كلها ببعضها. تمام، اوكي. هنتكلم في ايه تاني؟ هنتكلم في ايه هي التولز او البرامج اللي احنا المفروض نستخدمها علشان نكتب كود HTML او اي لغة برمجة ممكن نقابلها. يعني هو ال HTML هي بداية المجال، فلو دخلنا بعد كده في اللغات التانية ايه اللي احنا مستخدمينه او اللي احنا هنستخدمه؟ في عندنا كذا نوع تكست اديتور. تمام، في عندنا حاجة اسمها فيجوال ستوديو كود، وده اللي انا هستخدمه معاكم في الكورس. تمام، بس انتوا مش لازم تمشوا معايا خالص بنفس البرنامج. يعني انا هقول لكم كذا حاجه وانتوا تختاروا اللي انتوا عايزينه. فمثلا انا هستخدم الفيجوال ستوديو كود. لو احنا دخلت انت في جوجل عادي وكتبت فيجوال ستوديو كود اهي ودوست انتر، اول لينك هيظهر لك اللي هو اللينك ده. تمام، في انا عشان انا بس مستخدمه لينكس فهو ديتكت ان هو اللينكس بتاعي، فبطلع لي اللي هو الاتنين صيغ دي اللي انا ممكن احمل بيهم. بس انت لو انتوا بتستخدموا حاجه تانية هنضغط هنا على داونلود، هيظهر لنا الماك، هيظهر لنا لو انت بتستخدم لينكس، لو انتوا بتستخدموا ويندوز. تمام، فهتحملوا اللي انتوا عايزينه دوت بالنسبه للفيجوال ستوديو كود. طيب في حاجه تانية اسمها براكتس ده برضو لذيذ وظريف جدا. لو انتوا عايزينه برضو هتكتبوا برضو براكتس في جوجل، وبعد كده هتروحوا محملينه داونلود وخلاص، سهل جدا. وبرضو زي اي برنامج عادي جدا، مفيش اي مشكله خالص. هندخل هنا على النوت باد بلس بلس.
وفي نوع تالت اللي هو النوت باد بلس بلس. في كذا فيرجن فيه، بس طبعا الليتست فيرجن هتبقى افضل علشان بتبقى محدثة وفيها حاجات اوبشنز كتيرة وفيتشرز جديدة، فيبقى يستحسن ان احنا نستخدم احدث اي حاجة من اي حاجة. تمام. طيب احنا ممكن نذاكر منين؟ اي حاجة او اي لغة انت تتعلمها لازم هيبقى ليها توتوريال على النت. يعني اذا كان في الفيديوز اللي بتتشرح في التوتوريال نفسه بتاع اللي هو الكوميونتي اللي هي اللي عملتها نفسها. تمام. فهنا مثلا ممكن، او مش شرط اللي عملتها، يعني في ممكن توتوريالز لاي لغة. ففي حاجة اسمها اللي هي الموزيلا، فهي اللي MDN. لو كتبت MDN فيها كل حاجة بقى، فاحنا بس كاتبين هنا جايبين ال HTML، فانت ممكن تدخلوا وتشوفوا، يعني تتفرجوا هي عبارة عن ايه وحاجات وبتاع. تمام. ففيها كل حاجة. وفي اللي هي برضو ال W3 Schools، لذيذة وبسيطة وجميلة، وفيها يعني متقسمة هيل لأجزاء. تمام. فانت ممكن لما تيجوا تدخلوا هنا مثلا في ال HTML try it yourself، يعني بيديك انت لما بتكتب الكود بيوريهولك هو هيشتغل ازاي اصلا عندك على البراوزر. تمام. النت بس فيه مشكلة. لما تدخلوا هنا على try it yourself هيوريلك الحاجة هي شغالة ازاي. تمام. بس فانت هنا لو احنا استخدمنا W3 School بيشرحوا لكم برضو الحاجة بطريقة مبسطة جدا، وفي اسئلة برضو في الموضوع، وفي هنا كويز كمان، وتراي ات يور سيلف لو انت عايزين تجربوا هي الحاجة دي شغالة ازاي، بتشتغل ازاي، وتعدلوا، وهيظهر لكم برضو يتعمل لكم رن للكود. فيعني موقع برضو لذيذ جدا وظريف. فلو عايزين برضو يعني تتفرجوا برضو عليه وتدرسوا منه يعني. تمام. تمام. يبقى النهاردة كده احنا استخدمنا او قلنا مين اللي هيبتدي معانا او مين اللي هيتفرج معانا على كورس ال HTML، ايه هي المتطلبات اللي لازم يكون اللي جاي يتفرج معانا على ال HTML يكون عارفها، ايه هي ال HTML نفسها، ايه هي الويب بيجز والسيرفر، ايه هي ال URL، والبرامج اللي احنا مستخدمينها علشان نكتب كود HTML. تمام. بكده يبقى الفيديو بتاعنا انتهى. الفيديو اللي جاي ان شاء الله هنبتدي مع بعض ان احنا نكتب كود HTML. تمام. فياريت تكونوا سطبتوا اي برنامج من البرامج اللي احنا قلنا عليها دي. انا في الكورس هبتدي ان شاء الله بالفيجوال ستوديو كود، يعني انا بفضله، بيبقى فيه اكستنشن بيبقى يعني مميز بالنسبه لي. فبرضو انتوا حملوا اي حاجه وشوفوا انتوا عايزين تحملوا وتستخدموه. والمره اللي جايه ان شاء الله هنبتدي مع بعض ان احنا هنكتب كود HTML ونكتب اول صفحه لينا. تمام. لو اي حد عنده كومنتس او اي حد عنده اسئله يكتبها لي في الكومنتس تحت، وانا هقراها كلها وهرد عليها كلها. تمام. يلا مع السلامه.